بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. حبايبي، ان شاء الله الذكر بتاعنا في الفيديو ده هيبقى اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. يبقى الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد، مش عايزين نغفل عن ذكر الله. اللهم اجعلنا من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات، اللهم امين. حبايبي، زي ما احنا شايفين مع بعض هنعمل مع بعض النهاردة حلوة حلوة جميلة جدا. هنعمل حلوى التفاح الأخضر بطريقة جميلة جدا، طعمها مميز، فيها مزازة التفاح الأخضر كده مع طعم الحلوى الحلو اللي احنا هنعمله. هتعجبكم جدا. يلا نشوف الوصفة مع بعض. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نبدأ وعلى بركة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. معايا 3 تفاحات، تفاح الأخضر، ومعايا صفار 2 بيضة، ومعايا معلقتين زبدة على معلقتين زيت، ومعايا 2 فانيليا، ومعايا نص كوباية سكر، ومعايا كوباية حليب وكوباية دقيق. ودي كده المقادير بتاعتنا بتاعت الحلو بتاعنا، مقادير بسيطة جدا وهنعمل بيها الحلو الجميل اللي هنعمله مع بعض. هجيب بولة كده وهنزل بالاتنين صفار بيضة، وهنزل عليهم بالاتنين فانيليا. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهنزل بالسكر وهبدأ اضرب كويس السكر مع البيض. هنزل بالزبدة على الزيت، معلقتين زبدة على معلقتين زيت، هضرب كويس جدا. ما ننساش اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. حاول اضرب كده كتير لحد ما لون الصفار بتاعنا يفتح زي ما احنا شفنا كده مع بعض. هنزل بقى بكوباية الحليب وهقلب برضو كويس. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بعد ما الخليط امتزج كويس مع بعض وكده هنزل بكوباية الدقيق، وهنزل عليه كمان بذرة ملح صغيرة كده في صبع ايدي، وهقلب كويس لحد ما قوام الكيك بتاعنا يظهر كده ويبان. شايفين كده القوام ما شاء الله. هركن بقى الخليط بتاعنا دوت على جنب، وهجيب التفاح ونشوف هنعمل ايه مع بعض. همسك بقى التفاحة بتاعتنا بالمقوار كده وهقورها من النص علشان اطلع الزيادات اللي فيها، اللي في النص ديت مش محتاجاها. هي ناشفة حبة بس هتتعامل معانا بكل بساطة. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. والجنب التاني برضو علشان تساعد معايا تتعامل معايا ببساطة. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اتأكد كده ان هي مبقاش فيها حاجة. شايفين كده من بره ومن جوه بقت كويسة. عملت كده ال3. همسك بقى التفاح بتاعنا وهقشره عشان مش عايزة يبقى فيه القشرة. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. نجدد النية مع بعض. اللهم اجعل عملنا خالص لوجهك الكريم. اللهم ارزقنا الإخلاص في القول والعمل. اللهم اجعله إطعام طعام وصلة أرحام، تعاون على البر والتقوى، إدخال الفرحة والسرور على قلب الأسرة والأولاد. اللهم آمين يا رب العالمين. زي ما احنا شايفين كده أنا بقشر التفاح، وهقشر بقى التالتة مع نفسي عشان الوقت. وكده بعد ما قشرنا التفاح بتاعنا هجيب بقى الإسبانشة بتاعتي وهبدأ أقطع التفاح. هقطعه شرايح كده، كل واحد على حسب ما حابب، شرايح عريضة شرايح رفيعة زي ما احنا حابين. وهقطع التفاح بتاعنا بالطريقة دي. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. وهنروح بقى على الخليط بتاعنا اللي احنا عملناه، وهنزل بشرايح التفاح وهغمسها كويس في الخليط بتاعنا. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. معايا بقى على النار طاسة فيها زيت غزير، وهنزل بقى بشرايح التفاح بتاعتنا. الزيت بتاعنا سخن، وهبدأ احمر التفاح بتاعنا. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. احاول اصفي التفاح كويس من الخليط، وهنزل بيه كده في الزيت، وهنتظر عليه لما ياخد اللون من الجنب ده واقلبه على الجنب التاني. بدأ ياخد اللون الذهبي الجميل. شايفين بسم الله ما شاء الله، حلوة لذيذة جدا بتعجب الكل، الكبير والصغير، الأطفال بتحبها والكبار بيحبوها، وسهلة ما أخدتش معانا وقت وجميلة. جربوا الوصفة بإذن الله تعجبكم. هنخرج بقى شرايح التفاح بتاعتنا بعد ما أخدت اللون الذهبي الجميل. هخرجها على منديل علشان أصفي الزيت اللي باقي فيها. حاسة ان دول لسه فاتحين شوية، هقلبهم على الجنب ده وهنتظر عليهم شوية. ما شاء الله. ما ننساش الذكر بتاعنا اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بسرعة بتاخد اللون، مش بتاخد معايا وقت خالص في الزيت، ومش بتشرب الزيت نهائي. ونزلت بالدور التاني برضو. ما ننساش اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. هبدأ اخرجه بعد ما اخد اللون الجميل ده. طريقتنا النهاردة في الحلو سهلة وبسيطة، وما اخدش معانا وقت خالص، وعملنا حاجة حلوة عجبت الكل. جربوا من الطريقة بإذن الله تعجبكم. ونقدم بقى الحلوى بتاعتنا مع بعض. شايفين المنظر بسم الله ما شاء الله، مغري جدا
وطعمه روعة. جربوا الطريقة هتعجبكم بإذن الله. معايا هنا زايد عندي كيس كراميل، كنت جايبة كريم كراميل وعملت بيه وصفة، وزاد معايا كيس الكراميل ده. هنزل بيه كده على شوية من التفاح بتاعنا. هنعمل شوية بطعم الكراميل وشوية سادة كده، اللي حابب ياكل السادة ياكل واللي حابب الكراميل ياكل. وممكن ارش سكر بودر برضو او صوص الشوكولاتة او اي حاجة زي ما احنا حابين، وهو سادة كمان من غير حاجة خالص. طعمه جميل جدا. شايفين المنظر؟ بسم الله ما شاء الله. جربوا الوصفة بإذن الله تعجبكم. وفي النهاية حبايبي، اللي عجبوا الفيديو ما ينسانيش من اللايك والشير والاشتراك في القناة علشان القناة تكبر بكم ومعاكم. وفي النهاية سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.